ردوا البال، فاش كيبغي يدخل الصيف ولا فاش كيقرب يخرج تيكثروا الحالات ديال الشلل الوجه النصفي كما كتشوفوا في هذه الصورة. السبب ديالو ما معروفش، ولكن كاين عوامل مساعدة، مثلا دوك التحولات السريعة في درجات الحرارة. يقول لك المريض راه كنت في الحمام كان في السخون عادي، خرج شوية للبرد باش يستراح، وقع عليه المشكل. هذاك changement rapide ديال la température كيقدر ي réactiver لينا واحد الفيروس اللي كنسميوه حنا فيروس السخانه اللي كينوض في الفم، الهربس، وتيضرب لينا العصب السابع وتيدير لينا هذا الشلل ديال الوجه النصفي. كاينين الناس اللي كيقول لك راه المسلمين وداك الشيء، بسم الله الرحمن الرحيم، ولكن المشكل الرئيسي هو le changement brusque de température، d'accord؟ ملي كتنخفض درجه الحرارة بكيفية سريعة كي ت réactiver داك الفيروس وتيدير لنا inflammation او التهاب على مستوى داك العصب. ال traitement خصو يكون مستعجل، ال corticothérapie في 72 ساعة الاولى بعد ظهور الاعراض، تتبع مع اختصاصي ديال الانف والحنجره.